السلام عليكم شباب، شلونكم وشلون صحتكم؟ رجعنا لكم اليوم بشريط ستيرن مال جيب باتريوت. هذا الشريط الستيرن، هاي البداله مالته. بعد هنا عندك بداله ثانية مال ماسحات، هاي بداله ال light. هذا شريط الستيرن دائما ينقطع بالباتريوت، يعني تجاري تفسيخ لا يصير، يعني لوفه مفاجئة فره قوية يطق الستيرن مالته او يطق ال horn او يطق المانع الانزلاق. هسه راح اشرح لكم علي وراح افسخ لكم الشريط شلون ينقطع مالته، من شلون تفاصيل الشريط كله. يعني الشريط هو اكو بيه جماعة يصلحونه، ابو مسجلات، ابو شاشات بلازما، كهربائيين، اكو بيهم يصلحونه. يعني الشريط يصلحه ويرجع طبيعي يشتغل، واكو بيه ياخذ له فترة وينقطع حسب تصليح الشريط مالته. يعني الجيب الباتريوت، شوف هسه هذا الشريط ايش عندك يرهم؟ عندك يرهم جيب باتريوت، هي جيب باتريوت من 2000 و 2006، 2017 لل 16، لل 13، لل 12، لل 11 نفس الشريط. ايش عندك بعد؟ عندك نفس الحالة الجيب الكومبارس الشكل القديم اللي يرهم عليه هو نفس الشريط، لان نفس الشريط يعني ماكو اي اختلاف بيه ماكو. هسه راح اشرح لكم عليه بمقطع ثاني، راح افصل لكم الشريط وتفسيخه. هو طبعا سهل الشريط تفسيخ، يعني كلش سهل. هسه هذا عندك هنا فرق مثلث مال البداله، حتى صفحة البداله الثانية نفس الحالة. هسه هذا عندك ينفتح بداله طبيعية تفتحها، بس ايش راح افسخ لك؟ راح افسخ لك الشريط الجو واراويك شلون مقطوع الشريط مالته. هذا البرغي مالته عادي طبيعي، تسحب هاي البداله سحب، تطلع البداله يبقى عندك الشريط. الشريط ايش عندك؟ هو الشريط عندك كليبسات هذين، شوفن هذا تفتحها هيك عندك شريط يطلع بواحد، هذا الشريط ستيرن. راح اشرح لكم عليه هسه الشريط بالتفاصيل، شلون يتفسخ الشريط وشلون ينقطع وشلون نسنتر الشريط، ثلاث فرات على البرا وثلاث فرات على الجو، يعني حسب هذا ويسنتر عندك شريط طبيعي. قلت لك يعني بعض السيارات تشكي من عنده هذا الشريط، يعني تشكي من عنده شلون؟ تشكي من عنده يعني هواي قاعد ينقطع بيه، يعني سيارات يعني بكثرة، والشريط يعني سعره من 150. اكو يعني يقول لك والله الشريط رخيص ب 75، لا اكو صحيح ب 75 واكو ب 80، اكو ب 90، هذا التجاري. بس كنوعيه ال $100 سعره التفسيخ ثابت. والشريط طبعا شوف الشريط هذا اذا يفتر فره كاملة هيك، تشوفه هذا مقطوع فره كاملة هيك، اذا افتر عندك الشريط طق الشريط هذا، يعني فرتين هيك يطق. ايش عندك؟ احنا شرحنا لكم اكو مقطع فيديو موجود تلقونه بالقناة، يعني هذا المقطع فيديو شرحنا لكم عليه مال فسخنا لكم الدشبول، الفسخ الحدادي، اذا مخل الستيرن بواحد الدشبول قلنا لكم ينقطع الشريط مالته ويظل يفتر هذا الستيرن فر على الكاملة، يعني ينقطع عندكم. يعني اكو بيهم شو يسوي؟ يفتح الحدادي او يفتح شو اسمه، او واحد معتم يعني يفر يطق الشريط راسه يطق. هسه راح ما اطول عليكم مقطع فيديو، راح اشرح لكم عليه شلون فسخه وشلون الشريط مالته التفاصيل مالته كلها. هسه جبنا لكم درنفيس ناعم، هسه راح نفصل لكم ايش عندك هسه الشريط، ايش عندك بيه؟ عندك بيه كليبسات، شوف الكليبسات، هذا كليبسه، تشكي من عنده ذني، عندك الجيب باتريوت، الجيب الكومبارس. شوف هذا الشريط، هاي هذا شريط الستيرن مالته. هسه شدنا عندنا فسخناه تفسيخ، شوف عنده شوف عين، سجل، يلا. هسه شوف هذا الشريط، رجعنا عين الشريط. الشريط شو يتكون هنا؟ عندك يتكون هنا خمس خطوط، خطين يجن السيم مالتهن عريض والخط الباقي ضعيف يجي. شو يجي عندك هنا؟ يجي عندك هنا 10 خطوط، يتكون من 10 خطوط. هسه شوف هذا الشريط شلون مقطوع. هسه شو راح افصل لكم؟ راح افصل لكم هذا. شو يجي هنا عندك؟ يجي هنا عندك كلبسات داخل الشريط جو درنا في دوسن. هسه هذا الشريط، شوف هذا الشريط، شوف شغل الشريط كله هذا، عين شغل الشريط الاستيرن. هذا الشريط هو مال الاستيرن. طبعا هذا الشريط قوي، كلش قوي، ما ينقطع، يعني بصعوبة ينقطع. قلت لك الاستدارة القوية يصير مفاجأة، لو يطق هو يطق من بحر الشريط يطق، او يصير خلل بالسيارة نفس الحالة. شوف شلون هسه هذا الشريط عندك، شوف هذا الشريط يستوي. ايش يجي عندك؟ يجي عندك طبقتين، طبقتين وملفوفات. شوفوا شلون ملفوف. هاي هاي شلون ملفوف هذا الشريط، شلون يجي عندك. هاي يعني اللفة مالته كلش صعبة. اللفة مالته، لف هذا شريط ال steering يلفون لك اياه. زين قلت لك خطين تقريبا، الطول مالته بالمتر، طول مالته الشريط يجي بالمتر. تلفه هيك ترجع عندك وين يلحمون لك اياه؟ يلحمون لك هنا. ويرجع الشريط طبعا سهل، بس هم ينقطع، مو اي واحد يلحمك. اكو بيش يسوون بعض الكرباين هسه جو يبدلون هذا الشريط، اكو شريط يشدونه هو مالته يبيعونه امتار، يبدلونه هذا ويلحمون واحد غيره، بس مو اي واحد يسويه، ممكن الكهربائي يسويها هاي مال الشريط. وان شاء الله راح نرجع لكم مقطع ثاني تفسيخ الشريط من ال steering او من الدشبول، لو نرجع لكم شريط يعني التصليح مالته شلون.